سلام سلام بيتسب دق عبيت وياي هميني أخم اللي دحنا ديهم أنا سلامية نسخة ما سلام كتكونوا الناس منه لو ما أنتي كم تتريوا لهم أسوا عكاري يحزلكم مسئل له سوا عكاري خلت التعدمنا حدا التعدم يحزلكم مسئل لهم مالتي واقعا هم يبزل زبيديو اسكام يشاريو مجمرة نجر هم يحالفوا بعل الدت يا وجني سلامي إجزاويرين أو سدت مع نعمت بعل أو سدت كتوع كلها بزوح نجر يزرعيكها جنخا إجزاوير لفقدم بإجزاوير لفقدو منهم تأمر كون سلليخل إجزاوير أو لفقدو إحنا لسدت نحسيرو بسلام مريت عدنا يركز أننا نولهو يا ولا عمتلك نخدينا كل جزية لعمتين إحنا كين إجزاوير والودو يسولو السنونا سووا السنو لعمتك خد حري عمتك خد بزيش ديش تورحك خد مسكرم خد ننبلنا ترجم يولي إجزاوير أبزا معالت الوسن الناينا خد سلزي عقلي حبنا بتلي أفسد الزلنا حواتي معري أي زخن أي تجانا نقع ياكم تتريوا لهم أفسوا عكاري بتعمي يدسلول زابوتا حيزلهم مسئل لهم ريوا مش خدان تزرق حتانيا خلت تهدمتي زي أي حيزلهم مسئل لهم مالتيو بتعمي يدسلول نقدي ريوا تكواويو ريوا تكواويو مالتيو رأيوه تدلهم تكاروا تقولوا تدلهم خع منوارهم تجوروا تقولهم رأيوه زبوتو سفروا بتعمل يدسلبل إذا سوا كارزيا إذا خلت هدومتين انديام ونت أنا إذا خلت هدومت بتعمل يفوتي يعني يقو أو على أي إذا حنت هدومتون مسوا على مس جروي تعيم سألهم يوم مالتيو حادل تهدمك نجز دلينا قلت التهدم لك نجز دلينا لولهم حواتي سلل لهم إياه تقلت التهدممو مجمري أستوعب لو بيلهم رأيوه بليكوت يولي عندنا دمو كلاسات أي تزرق حجنا أيوم مالت أي تفعل عليه بليكوت عم يولي أي تراجف يحشوا يولو من يولو أنا زوجي زي لم أسألكم لهم مثل أخاتهم ريهم دس كلكم ناول أي حواتي مهناتو خذ عكارك بحال كلهم قلت التهدم نحر عيلو عن حنا همزو كلاسات التبل التفعل عليه ببليكوتي اللي مثلا نودو لا هامو لي هوني بليكوت التراك فبلو بليكوت التفعل عليه اللو كل النجار خعرت مال اللو بزح نجار يزلو سلازي كم تتريوا له خذ عكاري حزيا مسئن هو ولا خلت التهدم منم يولي نحن رأيوه زي أمالة رأيوه حادف تحتي مبل خلاي قلت تهدم أي النوا كأوله مبل سالسايلو كلنات من يولي أي تسقيلهم كأويه مقاريط أموني وندعي لمسرح المشتري دحار من أنا زي ألف التات عمري يولي مقناتو جزاك تسرح توينها بزح بلانات نعلو قالوا أيو للعلك تسرح اللي تقوليهم كبلس يقابلن إلى أي هم جرام حملوا ومجمري هم جرام حملوا مسرته وزبلان لم تعملوا سروا بوزح نجريو ناي جزاك تسرح تخوينها ديام أنا تترددني هم جزا يوم كنت شو بيلم واني ولا علي تملكت مالتي بدن بجرهم رأيو زي أرجازي سفيح العصر شو عتل والسريو لما قالوا مالتيو بتعمي يدس ليل إذا خليت هدومتي هندي والوالو حواتي معري جانا أيو سليت عليه تسأربي እንደገና ሰሌታ ጻሪውካ ገና ለልሰንዮ ሙሊት ልባሃልዮ ብዙሕ ነገር ገርፍ ልባሃልዮ ብዙሕ ነገር እዩ ናይ ገዛ ክትሰርሕ ተኮይንካ ሰብ ብዙሕ ነገር እዩና ረእዋ ሃሂሉ እዩንዮ ምንም ጸረባ ምናምን አይተጀመረይ ብሉኮት ምናምን ለይበሉ ወይዘን ኮለና ተጣጣጣው ይለን በቃ ተሃዲም አያንያ መዳዩ ረእዎ መዳዩ ቡሽጥ ነው ስለዚህ ታየክ ብልደሊ እዚ ልክራይ በጣም ያሐሪፍ ረእዎ ዳዕዳዕ እንት ጸርጋ ስለለሎ ልክራይ ለአካሪኩም ተወልዑኩም ክንደይ ውልዋለው ሓበሬታ አስኳል ሓፍተይ አቁርጽ አቢኽ ንገርና ምክንያቱ ብዙሕ ነገር ይኽእል ትናገር ተንውሕ የለኽ ቪዲዮ ልትውል ነሕዋት ኢለ ወይ እንዲያም ማርያምን ማለት እዩ ምንም አይን ወሕለኹ አንሲ 15 ደቂቃ ኳስ ገይረርኩም አይፈልጠኝ እንዲያም 7 ደቂቃ በቃ ካብ 7 እስካብ ታሕቲ አይቆጽር ዩቲዩብ ታይም ማቆጽረለይ አነ ኩሉ ግዜ ቪዲዮ ልዘርጉ ሕለኹና ለምንታይ አኺ دقيقة خسي أحصره بليرتول نحواتي إنديان بتعمل يحصر بزح يقصر اللي كالجرمكم مالتي شو من تدقيقة شو 10 دقائق أصلا انتني ولينا أنا خدت هاي توقعيسي شديشت حمشت دقيقة عند حرق بيلكم زوقعي لس بولس ملا حبريتا كان نقولكم يلا أخذتم لدس لكم لا يوون دس لني ياو بزخنا لفت حبريتا ناكم لكم يا خلت التهدمة اسكا 4 نتري حمشت يوم نقولوا ريهم وايكم زا انتن مالتيو زا 7 كارير ريهم وايكم هم غير هم نرقكم بتعمي يدس لويل أسرار يكون من يكون قلت التهدم أيو 4 نتبي حمشته والو 4 نتبي حمشته إذا حنت التهدمت دمو ريهم وهم إذا حنت التهدمت مالتي كلنات اللي على تطو الوعيني أطرح السادمو 3 نتبي خلته والو مالتي 3 نتبي خلت حنت التهدمت يا حواتي حنت التهدمت يا مششتها من أفتحت موليوم
ደረጃ አውጽኦም ወንዩ ሓደ ሓዲሞም ኮለን ታሕት ሊላዕሊ ጠጠው ቢሎም ልንዩ ማለትዩ እንደዚ 3.2 ገይሮም ዋንዩ ማለትዩ ደረጃ ታእዩል ትብላ ሕዋት የለለ ከይትልያ ደረጃ ማለት ኣነ ደረጃ ብዛዓድ እዚ ደረጃ ስለልንውለ ማለት እየ መዳይብ ማለትዩ መዳይብ ተወዲዩንዮ ላዕሊ ወፂኡ እዩ ኩሉ ነገር ኣርማትራ ምናምን መዳልዮም ወይም ነው ብቻ ግን ሓደ ተሓደመ ሓደ ብቻ ሓደ ሰለይት አለልዎ 3.2 خلتها التحدمه خلتها سليتها التوقعها كم تتريوا لهم زي كذا انا زغزازي ايات مچاتني اونت زاسع كارزيا ونت حواتي عامز لكم ريوا ዛ حنت التحدمت قاريوا بزل تفصمس بونيا مالتيو እና ዛ خلت التحدم عامز لكم احواتي 4.5 ድርድር አለው እዩ እንድሕር ዳኣ ተደራሪርኩም ንይኹም ወሲልኩም ዋኾንኩም እስከ 4.3 ለኩኹም ክኸሉ እዮም እስከ 4.4 ሚእቲ ተጎደለ አይፍለጥ ማለት እዩ ገዛ አማንኛው ገዛ ይቅርዶ አካሪ እዚ ባዓውዩ ለይጠቅብ ገጠር ትገዝእ ተኮይንካ እዚ ሸዋጥና እዚ ገዛይ በደንብ ገይሮም ተቃራሪዎም ብድሕሪታ ይመጽ ምርርዳ ማለት እዩ እንደዚ ኢልካኒኻ እንደዚ ጉደለለይ ይባሃል ናሕወቴ ማዕረ እዛ ክልተ ተሓደመት 4.5 እንድሕር ዳሓልኩም ኮይንኩም ካብ ቅርሺ ኣብ ባንኪ ተቕምጡ ምግዛይ ሕሸኩም ሃሊት ያሓፍትኩም ምክንያቱ ቦታ ድሕር ግዜ ክኸብር ክኽእል እዩ እዚ እንዴና ተሸጠ ነይሩ እስካብ 5 ገለኢና ተሸጠ ነይሩ እንግዲህ ልገዛኹም ሕወቴ እንተሃልኩም أنا تلمسنا حبريتها بتلي أبزخ اللي تعمت زيا سو عكار بتعمي خبر نيرو حزخ لا 3.5 لا 4.5 كم تتري يقولهم بوليكوت بيتشام في الأي قاريونيو بوليكوت فلاليها لسينها كتحلفوا تخليها معصب من بزح نجر قوالا للو أنت قينك جين أفتو مهدا تندينو قالو كلا نجر بزح نجر تندينو الوسد بزح نجر سمينته الوسد كتندم تقينها بزح نجر يولد ليه كنا زي خاع بزح نجر تدالي ويو توديني خلت التحدمن يوم مالتيو حال تحتيهم أكاريهم عبلا على دمو مس بعل جزاهم ويدم مس دقهم مس فامينهم كتنور تخليهم سواء عكاري بتعم يحارب حواتي معري بتشا كي تملت لهم اللي بعل جزا اللي بدلالهم مالتيو وصل سلك كحد قولهم إياه لودولهم بدم بجيرهم ترادد أو السدمو مس بعل جزا ويدم مس بعل سواء عكاري كراهوكم كليو زي أبتقد دياسبورا أيو عم تأي سواء عكاري كيتولني أو كتمام مغلق 10 شوعة توصيلها بدحري دمو دياسبورا زبحللو بدحري سواء عكاري مسوع عليو دياسبورا الناس عكاري حد عينو سيزلو ስለዚህ ኣብ ትሕት እኮ ሊሆነ ሲ ኣፍቱ ዋና በቃ እዚ ናይ ታክሲ ያዛ ቦታ እዚኣ ናይ መጨረሻ ታክሲ እና ከይተምልጠልኩም ናይ ደሞ ዓንቲ እዚ መስል ነይሩ ሓበሬታና ብዙሓት ሕዋተይ ስለለ ሓተትኩም ይኹም እንዲያም ቅድም ማል ያዛ ወዲ መጽያ ነራት ማል ስለለ ይሰርሕ ቆየም በይ በኻሊ ቪዲዮ እስከ አካል መጽስ ናይ ደጋ ዓቢት ወየይ ተበችኩም ተኾነላ ላይክ ሼር ናጎርኩም እተው كل جزية حبريتها سلنا بوتا ويدومنا جزا مسارح لك كم صاركم كخلية نامس أخوني رأيه حزكين أو قاريت أيه السك جمريا كل نجار حبريتها كاين حرات روح ودليهم فينهم لايك ناقورهم أتو كاولي شير جور مالتي شير لايك مقبر منهم أي تغفلين عايز أكفل لكم يه دك عبي شوية باي باي